السلام عليكم. دابا نصحوا التمرين الثاني ديال الاكسل. السؤال الاول كان عندنا هو enregistrer le classeur sur le nom exemple examen. دونك الطريقه المعتاده هي fichier enregistré من بعد le nom du fichier exemple examen puis enregistrer. Concernant la question numéro 2, alors nommer la feuille en cours sur le nom personnel. Donc نمشيو l'onglet feuille 1, double clic et après نكتبوا الاسم الجديد اللي هو personnel. Très bien. Alors, tramer les en-têtes du tableau. Donc, vous allez sélectionner les en-têtes du tableau. Vous allez choisir un remplissage de votre choix. Donc, la couleur de remplissage de votre choix. Voilà. OK. Alors, la question pour calculer l'âge qui est égal à la date d'aujourd'hui moins la date de naissance. Donc, dans la cellule F1, on va la fonction et la fonction aujourd'hui. Donc, parmi les fonctions de date et heure. Donc, aujourd'hui. OK. هنا يعطينا التاريخ ديال اليوم اللي هو 7/6/2020. من بعد نديرو لا ديفيرونس الفرق. Donc égal voilà clique sur F1 moins D5. Attention هنا F1 خاصنا fixer c'est-à-dire la ligne. نديرو هنا la touche F4 باش نحصلو على السيلول absolue la référence absolue. Voilà, valider, on va dire copier ou bien recopier vers le bas. Un clic et glisser. Alors, pour calculer l'ancienneté, donc c'est la même chose, la date d'aujourd'hui moins la date d'embauche. Donc, égal. نفس الشيء نديرو F4 باش نفيكسيو la ligne moins la date d'embauche. Entrée. On va recopier la formule vers le bas ou bien double-clic. Alors, la troisième question, maintenant. Donc, il s'agit de calculer la prime d'ancienneté. C'est-à-dire la fonction recherche verticale. Alors, on va نزيدو واحد الطابلو صغير لتحت نديرو فيه l'ancienneté مع l'auto ومن بعد نعمرو هاد لي زانفورماسيون ومن بعد نعيطو على فونكسيون recherche verticale. دونك يمكن نبحثو على في لي كاتيجوري ديال recherche and référence. Alors نبحثو استعمال ديال لا lettre R ou bien la fonction donc recherche verticale فيها 4 paramètres la valeur recherchée, la table matrice, le numéro de l'index ou la valeur proche. Donc la valeur cherchée alors هي c'est-à-dire كنبحثو على l'ancienneté هذه اللي حسبناها شويه donc l'ancienneté donc نمشيو للخانه ancienneté un clic من بعد لا table matrice هي الطابلو اللي زدنا لتحت donc la sélection ديال لو طابلو. وما تنساوش هنا نديرو عاوتاني لي فالور ابسولو سيدير لي ريفيرونس ابسولو بسما ديال اف 4 فوالا باش نحصلو على الدولار هنا وهنا. من بعد لاندكس فين كاين لوطو ستادير هو الخانه الثانيه في الطابلو ستادير باردون دونك لا كولون 2 دو طابلو دونك لاندكس د لا كولون دونك نديرو هنا جوج. لا فالور بروش نخليوها خاويه ونفاليدي نورمال فالور تعطينا 0.1 دونك 2%. Alors cette valeur on va la multiplier par le salaire brut يعني étoile ومن بعد نكليكي على الخانة H5 هنا كنحسبو بالنسبة لومبلويي نيميرو 1 الأولاني فقط. من بعد نديرو لا كوبي فوالا très bien. دابا نحسبو لانديمينيتي ولا التعويضات دونك غادي نزيدو واحد لاكرون جديدة دونك باش نروحو شوية الوقت غنديرو كوبي كولي بهاد الطريقة. غنسميو لونطيت ديال الطابلو انديمينيتي ومن بعد نشوفو الطريقة باش كتحسب. لاحظو هنا فيها 500 وفيها 700 فيها 1000 درهم selon des conditions. Donc هنا نسميو لا فونكسيون سي
اللي هي سي امبريكي، يعني سي وسط سي، جوج ديال سي بالضبط. دونك ايكال سي، نفتحو لابارونس ديال سي الاولى، تيست لوجيك، ستادير واش لو سالير ديال هاد لو كليون هذا ديال السالاريي اي موان، ستادير انفيريور 3500. دونك انا نديرو هكا على شكل ديال اون كونديسيون. دونك لاحظوا غادي نكليكي على السالير بروت اللي هو اش 5 الا كان اصغر 3500 بوان فيرغول. دونك الا كان فغي، الا كان هاد لو تيست هذا فغي غادي ياخد 500. من بعد الا كان محصور، ستادير هنا نديرو واحد سي، عندنا هنا جوج ديال لي كونديسيون، ردوا البال. الا كانت اش 5 محصوره بين 3500 و 7000 درهم، دونك غادي نكتبو بهاد الصيغه. فوالا 3500 اصغر او تساوي اش 5، من بعد اش 5 اصغر او تساوي 7000. الوغ عندنا جوج لي كونديسيون، هنا اوبليغاتورمون غنستعملو واحد لا فونكسيون جديده، حيت معندناش الحق نكتبو هاد الكتابه. دونك نستعمل لا فونكسيون لو اي اللي غتجمعهم بجوج. دونك تبقى هي الاولى، دونك اي ونفتحو القوس ديالها، ومن بعد الشرط الاول فوالا بوان فيرغول، الشرط الثاني نسدو القوس. دونك في حالة كان هاد الشرط هذا صحيح، يعني اش 5 محصورة، نورمال لا فالور غتاخد هنا هي 700 درهم، بوان فيرغول 700، من بعد بوان فيرغول 1000 اللي بقات هي الشرط اللي مبقاش عندنا اللي هي كتر من 7000 درهم. الوغ ميديامو نسدو جوج لي بارونتيز، ردو البال خاصنا القوس اللي هو بكحل ديال سي الاولى. فوالا ومن بعد نديرو لا كوبي، بيان لا غوكوبي. بيان دونك هنا دياز ملي كيتعطى، ستادير بان لا سيلول صغيرة على المحتوى ديالها. نكبرو شوية ونوسعو هاد الخانة الجي. فوالا حصلنا على لي فالور، يمكن تفيريفي لو ريزولتا ديالكم. دونك 700، دونك هذا عنده 5000. الوغ مسالا لا كيستيون الاخرى. دونك 8 كالكولي لو سالير بروت اس بي جي. الوغ دوك نديرو لا كوبي ديال لا كولون جي فيغ لا دوات، نسميوها اس بي جي، ونديرو لا فورمول ديال الكالكول ديالها اللي هي فقط لا سوما. دونك كي تيغال لا سوم ديال السالير بروت اللي حسبنا اللي تعطينا باردون بلس لانديمينيتي بلس لا بريم دونسيانيتي، دونك 3500 زائد 700 زائد 700. دونك لاحظوا غير لا فونكسيون سوم هنا غنستعملو اولا غير بلس. فوالا ومن بعد نديرو لا غوكوبي فيغ لو، يمكن نزيدو لو سامبول ديال لا موني. La dernière pardon, la question 10, calcul salaire global max min moyenne. Donc on a les fonctions اللي معروفين max min و moyenne. Donc نبحثوا على fonction min. alors بحال هنا انا استعملتها دونك داخله مع لي كاتيجوري ديال لي ديرني utiliser، في حالة ما كايناش يمكن تبحثوا عليها في تو. مزيان دونك نديرو min اوكي، ومن بعد نمشي نسيليكسيوني لي سالير جلوبال بروت جلوبال كلهم، وهنا لا فونكسيون غتبحث على القيمه الصغيره فيهم اوتوماتيكمون اللي هي 4100 حاليا دابا. اوكي نفس الشيء لا فونكسيون ماكس. الوغ يمكن نكتبها كاع، دونك نديرو ايكال نكتبها ماكس. فوالا نفتح لا بارونتيز ديال لا فونكسيون، نمشي نسيليكسيوني لي سيلول. فوالا وما ننساش نسد لا بارونتيز، حيت فتحت لا بارونتيز الاولى خصني نسد لا بارونتيز ونفاليدي بونطري. لاحظوا لا فالور غتعطينا هي القيمه الكبيره اللي هي 19000 درهم. الوغ دابا لا موين دونك لا موين ديال هاد لي اس صادر اس جي بي صادر جلوبال بروت، دونك تيغال لا موين كتبها كذلك بنفس الطريقه موين دوبل كليك. لاحظوا البارونتيز هو عطاها بوحدو. دونك غنمشي نسيليكسيوني توت لي فالور اللي عندي هنايا، نعاود نسدو لا بارونتيز اوتوماتيكمون هاد لا فونكسيون غتحسب ليا لو كالكول. يمكن نسد لا بارونتيز حتى الفوق سي لا ميم شوز في لابارت فورمول. لاحظوا هو عطاني تقريبا 8876 درهم. الوغ لا كيستيون 11 دابا. دونك il s'agit هنا d'un filtre élaboré. alors بغينا لا ليست ديال لي بيرسون اللي عندهم هاد لي كونديسيون هاد لي كريتير، دونك اللي تزادوا في قل من 1/1/1970 وعندهم الصالير جلوبال بروت سوبيريور ا 6000. الوغ غادي نديرو هنا ناخد لي زونتيت ديال المعطيات اللي عطاونا. دونك لونتيت الاولاني اللي هو الصالير دات دو نيسونس مع اس بي جي. فوالا
كتبوا لا الكريتير الاولى ولا الكونديسيون الاولى نكتبوها هنا لداخل. لاحظوا غادي ندير نيت الرمز ديال اصغر من 1 1970. بيان مثلا السالير بروت قلنا هنا الى سوبيريور نديرو اكبر من، ها هي اكبر من 6000. فوالا دونك صافي الا حطينا هاد لي كريتير دابا نمشيو نعيطو على هاد لو فيلتر هذا. دونك لو فيلتر هو الفيلتر إلابوري. دونك خاص نحطو ديما هاد الكريتير بهاد الطريقة. من بعد نمشيو روبون ديال دوني. الوغ هنا كاينه فيلتر، من بعد نمشيو لافونسي. فوالا هي بالضبط هادي. كاينه لا بلاج، دونك لا بلاج هي فين كاين المعطيات ديالنا. دونك نمشي نسيليكسيوني لا بلاج اللي فيها طابلو كامل ديال المعطيات بلي زونتيتي ديالو. فوالا حتى الاخر انفورماسيون كاينه في الطابلو. من بعد لا زون دي كريتير هي هادي اللي درنا بلي زونتيتي ديالها وهو الكريتير. فوالا سي كلير. من بعد لا كوبي فين غيدير لنا لا كوبي غادي يفلتري، نطلبو منه يديرو لنا مثلا حدا هادو نيت. دونك نحاول نختار هاد لوبسيون هادي ونديرو مثلا اون سيلو حدا هاد الطابلو. فوالا اوكي اوتوماتيكمون ملي غنفاليدي باوكي غيفلتري دوك لي دوني هنا بالضبط بهاد لي كريتير. دونك الناس اللي تزادو في قل من هاد التاريخ لاحظتو راه هما هادو 953 و 94 98 والصالير ديالهم اللي هو كبر من 6000. بيان الوغ غادي نشوفو دابا الثانيه الكريتير ديال السؤال الثاني نفس الطريقه الوغ غادي نديرو هنا نحاولو هاد الخطره ناخدو اللي عطاونا هاد لونسيانيتي اللي عطاونا مع اس بي جي. دونك ناخدو لونتيت ديالنا اللي هو اونسيانيتي بلاصه ديك دات نيسونس. فوالا نديرو كوبيي كولي باش ما نغلطوش احسن من لي زونتيت ديال الطابلو. احسن حاجه هي هادي تاخدو لا كوبي. فوالا كوبيي حيت الا مكاينش معلومات بحال ما يعطيكش هاد لو فيلتر هذا. الوغ لونسيانيتي سوبيريور ا 5 ans. دونك اللي عنده الاقدميه اكثر من 5 سنين وعندو الصالير اقل من 10000. بيان دونك انفيريور او ايكال ا 10000. ومن بعد نديرو دوني الريبون ديال دوني نعاود نديرو فيلتر افونسي. فوالا بنفس الطريقه لاحظوا بيسك استعملها قبيله وعقل على تقريبا نفس الطابلو. دونك لا بلاج نفس الشيء. لا زون كريتير هي هادي اللي بدلنا دونك لونسيانيتي مع اس بي جي. ومن بعد نديرو لا كوبي فيغ ان اوتر امبلاسمون نديرو مثلا تحت من هذا نيت اللي داز في السؤال قبل. فوالا دونك انا غير نكليكي في خانه واحده ونديرو اوكي. بيان فوالا يمكن تلاحظوا هو دار لنا لي فيلتر ديال دوك المعطيات ديال دوك الزبناء اللي كانوا عندنا. فوالا بهاد لي كريتير دونك لونسيانيتي كبر من 5 سنين والصالير أقل من 10000 أو تساويها. الوغ السؤال الأخير اونغوجيستري لي موديفيكاسيون. فوالا هادشي اللي عندنا في التمرين. نتمنى لكم بون كوراج.